وش ذا؟ اشوف انك قابلت روبوفاك، هذا خوينا الجديد في المكتب وضبط امورنا هنا تضبيط. خليني اشرح لك. هذا هو روبوفاك 11، وهو عبارة عن مكنسة كهربائية ذكية تنظف من نفسها، والرائع فيها انها تتوفر بسعر مناسب جدا. تجينا هذه المكنسة من شركة يوفي، اخت شركة انكر الشهيرة حقت البطاريات، وهي مكونة من 3 قطع تنظيفية اساسية: الفرشاة اللي من الجوانب، والفرشاة الاسطوانية، وشفاط قوي. استخدامه سهل جدا، كل اللي عليك تسويه انك تضغط الزر اللي موجود على ريموت الكنترول وهو بيقوم بالباقي. وتقدر تختار أكثر من وضعية للتنظيف بضغطة زر. الوضعية الافتراضية هي الوضعية الأوتوماتيك، بحيث تنظف المكنسة من نفسها الغرفة كاملة بدون ما تتحكم فيها. وضعية سبوت كلينينج تخلي المكنسة تنظف بقع معينة في حركة حلزونية. وضعية ايدج كلينينج تخلي المكنسة تتحرك على الحواف. وضعية ماكس كلينينج تخلي المكنسة تزيد من قوة الشفط ويكون مناسب للتنظيف السجاد، وتقدر تتحكم فيها بنفسك عن طريق استخدام زرار التحكم الموجودة على الريموت. وتقدر تحدد أوقات معينة للتنظيف، وفيها بطارية قابلة للتعبئة توصل حتى 1.5 ساعة من الكنس المتواصل. ولما تخلص من شغلها الروبوفاك بنفسها راح ترجع لقاعدة الشحن الخاصة فيها وتشحن إلين تستخدمها مرة ثانية. تعال فهد، وين رايح؟ خلاص حبيبي، حاضر ابو فاك جاي معي البيت، وادعوه. سلام.